بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. إذا ما زلنا إن شاء الله في المستتاليات لي سويت نشوف هذا التمرين الثاني على بركة الله. إذا التمرين كيقول on considère la suite V1 avec 1 à partir de l'ensemble 1 défini par V0 égale à 1 et V1 plus 1 égale racine 2 plus V1. La question c'est montrer que la suite V1 est majorée par 2 يعني بين أن المتتالية مكبورة بعدد 2. إذا كيفاش غنبينو أن المتتالية مكبورة بعدد 2؟ يعني هذا السؤال هاد الهضرة هادي خصنا نحولها إلى فورمول. ألوغ مكبورة ماجوري كنحطو لا سويت اللي هي اش في ان، نحطو اش لو نومبر، وشنو شفنا؟ قلنا باش نقولو أنها اش كيديرها مكبورة يعني ماجوري خاص تكون لا سويت انفيريور إيكال اش 2. داكوغ؟ ألوغ كنترجمو هاد السؤال، فوالا كي ترجمناه كون قال لي مينوري غنقولو سوبيريور إيكال. إذا كيفاش غنبينو هاد لا غولاسيون هادي؟ ألوغ في الأول خصنا نشوفو اسكو نا ليكسبريسيون دو في ان. شوف ليكزارسيس واش عطاونا في ان شحال كتساوي هنا؟ ما عندناش في ان شحال كتساوي، مي باغ كونطخ عندنا في ان بلس ان شحال كتساوي. حيت ما عندناش في ان وعندنا في ان بلس ان كنمشي نديرو لا ريكيرونس برهان بالترجع. وشنو قلنا برهان بالترجع؟ فيه مراحل. المرحلة الأولى il faut nommer la question، يعني غنسميو لا كيسيون. باغ اكزومبل on pose Pn هي on pose Pn Vn inférieur égale H2. donc سمينا لا كيسيون. نبداو شحال مرحلة عند لا ريكيرونس؟ 3 ديال المراحل. المرحلة الأولى كيما شفنا في الفيديو السابق أن فيريفيكاسيون المرحلة الأولى سي فيريفيكاسيون. شنو هي فيريفيكاسيون؟ كنقولو بور n égale شنو قلنا في الفيديو السابق؟ pour n égale plus petit élément. شكون لو plus petit élément؟ ها كنمشي نرجعو نشوفو اش عطاونا اش من اونسومبل. عطاونا لونسومبل n، وشكون plus petit élément في لونسومبل هنا؟ سي 0. دونك pour n égale شحال؟ 0. كنشدو الزيرو هذا كنعوضو هنا نحسبوه. دونك في 0 égale شحال كتساوي في 0؟ عطاونا هو 1 égale 1. دو V0 فعلا نيت أصغر من أو يساوي اش 2. اش نقولو هنا؟ دونك لا بروبريتي Pn مالها est vrai، هاد لا بروبريتي est vrai pour n égale plus petit élément. سالات l'hérédité، باردون سالات vérification. دابا نشوفو دوزيامون l'hérédité. hérédité شنو l'hérédité s'il vous plaît؟ l'hérédité on suppose que la proposition Pn est vraie, d'accord? Et on va montrer que P, اش قلنا كنديرو؟ كنحيدو هاد n نعوضوها ب n plus 1 est vrai. alors c'est-à-dire يعني خصك تقول لي شكون هي ب n plus 1 اللي هي اش؟ كنمشيو هاد لا كيسيون هنايا كنحيدو ان نديرو بلاصتها ان بلس ان. في ان بلس ان انفيريور اي فري. الوغ كي غنبينو هادي سولون ليكزارسيس هنا نقدرو نديرو دو ميثود. سوا نديرو لونكادرومون، نديرو لونكادرومون دو في ان بلس ان ونلقاوها أكثر من 2، أو بيان نديرو اش سوستراكسيون. الوغ نقدرو نديرو سوستراكسيون، لونكادرومون ساهلة، مي اجي نشوفو سوستراكسيون غتكون فيها معلومات إضافية. Alors باش نبينو هادي اش خصنا نبينو؟ il faut montrer que V1 plus 1 moins 2 comment elle est. شنو قلنا لوطخ فوا الله يستر عليكم؟ قلنا هادي تقراوها اش نيجاتيف. وشنو قلنا في الفيديو الاخر؟ قلنا ان خصنا نقراو V1 plus 1, il faut calculer V1 plus 1 et il faut trouver le signe négatif. Il faut calculer V1 plus 1 moins 2, pardon, et il faut trouver le signe négatif. اجي نمشيو نحسبو V1 plus 1 moins 2. Alors, V1 10 n plus 1 moins 2 égale. On remplace la suite. Donc, c'est la racine carrée de 2 plus Vn moins 2. Alors, هنا شنو قلنا؟ كنقلبوا على لو سين، هذا كله خص يكون نيجاتيف. الوغ هذا كيفاش داير سي فوبلي؟ هذا الي بوزيتيف، لا راسين مسبوق بالموجب، هذا الا ايش؟ نيجاتيف. الا كان بوزيتيف بلس نيجاتيف كنديرو لو كونجوغي. دونك شكون هو هذا سي فوبلي؟ هذا هو ا موان بي. اش نرجعوه؟ غنرجعوه ا كاري موان بي كاري سور ا بي. اش كان عندنا هنا موان، دونك غنكتبو هنا بلس. داكوغ؟
طبقوا هذا كله A وهذا كله B. Donc égale شحال s'il vous plaît, égale la racine de plus U, pardon, Vn au carré, moins 2 au carré, sur racine de plus Vn, هنا 2, كان عندنا moins غندير هنا plus. Alors carré شنو غيدير الراسين غادي يحيدو. علاش غادي يحيدو؟ حيت كاري كاين على l'extérieur. من بعد نشوفو الا كان كاري à l'intérieur اش خاصو يدار. Alors حيت كاين carré à l'extérieur, donc on peut enlever la racine sans problème. Donc le reste c'est 2 plus Vn moins 4 sur racine de plus Vn plus 2. Alors égal 2 moins 4, donc il nous reste Vn moins 2 et racine 2 plus Vn plus 2. هذا il est strictement positif s'il vous plaît. هذا celui strictement positif. علاش؟ حيت كاين اول حاجه في dénominateur et on a ici positif plus positif, donc c'est strictement positif. هادشي ديال لو سين راه كاين في فيديوهات سابقه ممكن تقلبوا عليها في العنوان دراسه اشاره او بيان ليتود دو سين غيبان لكم هادشي مزيان. وشنو هو هذا s'il vous plaît؟ هذه ليبوثيز دو ريكيرونس. ها هي voilà ce qu'on a supposé. On a supposé que فين هي؟ ها هي ها هي افترضناها انها اش صحيحه. اون بوز كو هادي كتسمى سي فوبلي كتسمى ليبوثيز دو ريكيرونس. يعني افترضنا هادي سيتادير راه افترضنا ان في ان موان 2 كومو الي اش نيجاتيف. دونك الا شفتو هادي راه هي هادي بانت لكم. عفوا شو مزيان. Alors شو مزيان عفوا. alors V1 moins 2 راه هي هذه. alors اش غنمشي نديرو s'il vous plaît؟ غنقولو d'après l'hypothèse de récurrence يعني ان V1 moins 2 comme elle est négative, alors Vn moins 2 sur racine de 2 plus Vn plus 2 est négative. Et c'est ce qu'on cherche, d'accord? D'où Vn plus 1 moins 2 est négatif. Équivalent que Vn plus 1 est inférieur égal à 2. Donc la propriété Pn plus 1 est héréditaire. Nous la conclusion. Donc je n'ai la conclusion s'il vous plaît. Donc avant de dire la conclusion, la propriété Pn plus 1 est héréditaire. Et ça fait تحققت. Conclusion. D'après le principe de quoi? D'après le principe de récurrence. Quel que soit n appartient à l'ensemble n, Vn est inférieur ou égal à 2, d'où la suite Vn est majorée par 2. إذا كنت نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا التمرين هذا، يعني كيتكلم على ماجوري. والفيديو إن شاء الله القادم غنتكلموا على suite arithmétique ou les propriétés d'Ela, que je n'ai la somme, et comment on peut exprimer une suite en fonction de n, et etc. ونستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه بالتوفيق.